السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا الملاقيه ديال العقيق بهذه الطريقة هذه ان شاء الله. هذا العقيق سميتو عقيق ديال الروز، هكا تيتباع بحال هكا. نبداو على بركة الله بهذه الطريقة. تنديرو بحال غنلاقيو بالراندا بالملاقيه ديال الواحد. تنشدو في هاد الثوب، تنعاودو نشدو في هاد الثوب، تنديرو الخيط اللي عندنا هكا، وتنديرو الضربة بحال غادي نديرو ملاقيه ديال الواحد. تنخشيوها ما بين هاد العقيقة وهاد سميتها وهاد الغرزه على هاد الطريقة. تنعاودو نديرو عقيقة واحدة اخرى بحال هكا، وتنخليو المسافة ديال الثوب قد العقيقة باش ما تجيناش مكمشه على هذا الشكل هكا بحال هكا. على هاد الطريقة هذه. الا تخسرات لكم بحال هكا عاودوا حلوها وزيروها بحال هكا، ونعاودو نديرو الغرزه بحال الواحد بحال هكا. كنتمنى تبان لكم مزيان. نعاودو نديرو عقيقة واحدة اخرى على هذا الشكل هذا بحال هكا. هانت بهذه الطريقة هكا على هذا الشكل. تنتمنى تبان لكم مزيان هكا. والخيط ردوه من هذه الجهة هذه بهذه الطريقة هكا. نديرو العقيقة عاوتاني على هاد الطريقة هكا، وديما نشدو القياس على حسب العقيقة بحال هكا. هاد الملاقيه تجي زوينة بزاف. على هاد الشكل هذا. نعاودو نديرو عقيقة اخرى كنتمنى تكون واضحة. نزيد معكم واحدة اخرى بحال هذا الشكل. ها نتوما على هذا الشكل هكا. بحال تنخدموا الخدمة ديال الواحد، ملاقيه ديال الواحد، وتنديروا عقيقة في الوسط. على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا بحال هكا كتجي زوينة على هذا الشكل هذا. كنتمنى تكون واضحة وباينه. شكرا على المتابعة، ونتلاقاو في شي فيديو ان شاء الله الجاي وشي موضوع واحد اخر.